وقضاء وقدر. برا نشوف الحلقة هذه فيها هاي. ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة في بريكا شو. ما قبل ما نبداو الفيديو الاولاد، نحب نحكي لكم على Sendwave. Sendwave اللي هي application نتاع transfert d'argent و sponsor نتاعنا في l'épisode هذا. و l'affaire بالنسبة ليك انت اللي تعيش لبرا، كانك في اي بلاد من البلدان هذوما الكل وتحب تبعث فلوس لل famille ولا للاحباب، كان تستعمل ال promo code نتاع سلام مسيو اللي هو هذا، ركز فيه مليح. و Sendwave تهدي لك 10 اوروات على اول transfert تعمل، واكيد ال transfert لازم يكون فوق ال 10 اوروات. وعارف ايش تقول؟ سلام مسيو، و les frais كيفاه؟ les frais من اقل ما فم، والفلوس نتاعك توصل مضمونه مع les partenaires نتاعنا هذوما الكل، وتنجم تبعث فلوس directement لل compte bancaire. فرج يا سيدي، هاو كعماو السيد ومن بعد قال لك blind test. ال rubrique نتاعنا الاولى blind date with ياسر. هذه جت باللطف مغطي له عينيه، خايف للحلقة الجاية يعملوا blind test هكا. هي هيك وشوية خير نبداو نصوروا يا جماعه. خويا، بالله نحب نشارك في ال blind test. شفت الحلقة بتاع الجمعة اللي فاتت؟ ضربت blind test، ها. اسمعني، راهو الجمعة هذه باش نطلعوا في ال niveau في ال blind test، حاضر؟ كيفاه؟ توا الاخر عملنا له بوندانا باش مع شيرا، صحيح ولا؟ صحيح. المرة هذه باش نطلعوا اقوى من الامريكان. ترى غزر لي عينيك. اي جيش ترى قاعدة ترى هذوما قد ايه هذوم؟ يا عيني عيني يا. صحيح، ما ترى في شيء ها؟ ليه؟ صحيح، ترى اسال البنات، هاكم اسال البنات، اسال البنات يا دي منا البنات مسأل. ايش بيه هذا مع شراء؟ يا هاكم اسالهم البنات، قول قداش طولك. قداش طولك؟ ايش يدخلك فيها؟ ما تحشمش. apparemment فازة جديدة ذي، يحشيوا البنات ورا ال rideau، بداو يسالوا فيهم. ابدا احكي مع البنات، اسالهم اسئلة وما يسالوك. على السلامه. وبالنسبة للناس اللي ما تفرقش بين يمين ويسار، هاوكا الطفل اللي جابوه زاد سهلها لكم باش ما تفرقوش اكثر. باش نسمي من اليمين لليسار. اعطيهم fake names. يسارك انت، يسارك انت، معناها باش نبدا بيك. بالله اللي يعرف صلاح الماجري يمشي يقول له راهو لقينا شكون اطول منك. باهي، قداش عمرك؟ قداش طولك؟ 125. هي طول من ال tour Eiffel. 125. مستر ربي العباد ما تختارش شريك حياتها كيما في البرنامج. هذه وصل. السبيري. صباط السبيري. الحقيقة numéro 1 و3 باهية. يا وليدي جابك ربي، هام لقيت لك الطفلة اللي باش تهنيك. هاي به، هي شنو تخدم هذايا؟ اكيد طبيب ولا محاميه؟ لا لا لا، طبيبه لا محاميه. ملا اكيد لابس عليها، عندها الفلوس. لا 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 لا، مش لابس عليها. لا، هي ملا اكيد بنت عائلة دافيه، طفله تهني، بنت فاميليا. لا، شنو بنت حلال وبنت فاميليا؟ لا لا، هي ملا كيفاش اخترتها؟ اخترتها لك على خاطر سبدراي يفتق. هو بيدو اللي قدم في البرنامج ماهوش مصدق اللي الطفلة اللي جابها content creator، هو بيدو مشى يثبت ورا ال rideau. ال social media شنو هي؟ ايش تعمل في ال social media؟ content creator معناها؟ تيك توك، انستغرام. تيك توك، انستغرام، باهي. ها باش نسهلها لكم، اللي ماهوش فاهم ال concept راهو ساهل على الاخر، يجيبوا طفل يحكي مع سبدريات. تنجم تقول لي ايش تعمل في الدنيا وشنو هي الحاجات اللي تحبهم؟ نقرا management touristique. اي. نعمل. فين تقرا سامح؟ نقرا في سيدي ظريف. باه. اما في الحلقة هذه فما فاز عجبوني فيها، السيد اللي جابوه هكا خلاوه يستعين بصديق في الاسئله، حاجة باهيه، c'est très sympathique. اكيد، باهي. واخر لهنا جبنا صديقه المفضل. شنو الحاجة اللي ما تحبهاش في واحدة فيهم؟ انا ماذا بيك ما تكونش. اما صاحبه طلع رجاله، خاطر فما عباد اخرين كان تستعين بيهم ما تعديش هكاك الامور. تيهر، قداش عمرك انت؟ صاحبي تستعين بصديق. كيفاش قلت لي عمرك؟ صديق. بالله ايش ايش؟ اي صاحبي، خير كي عيطت لي وحدك، خاطر انا حاب نعاونك، حاب يزكموك. باش نسالهم انا البنات تو، ما يقلكمش مثلا كي طفل كيما صاحبي كي ريحته ناتنا، ريحته ناتنا، ريحه ساقيه ناتنا. جدك كبير. يا ودي على مصلحتك، نحبهم يحبوك على طبيعتك، فهمت؟ نجس فيهم، قاعد نجس فيهم. ترضوا بيها ولا ما ترضوش بيها؟ باهي، مثلا ترضوا مثلا بواحد فقير؟ فقير. فرانكلي دارهم كوخ. normal صاحبي. يا ودي على ما يحبكش تمشي مع طفله matérialiste فقراء، ترضوا بواحد فقير؟ نرضاو نرضاو نرضاو. يرضوا قالك. به، ترضوا البنات بواحد clochard فرع بوسات وزيد خرج من بالله سايب صاحبي سايب. بايو بيع بالزلط. سايب صاحبي. على مصلحتك يا صاحبي، على مصلحتك. لحظة لحظه، احلاهم الجملتين هذوما، ترى عاودهم عاودهم. نحبهم في الطفل باش كما كان ما نكونش منهم. راجل نحب حزار ومغيار و كرهبة وجاكوار. نحب حزار ومغيار. كرهبة وجاكوار. ولا يجيو غنايا. حبوا حزر ومخيار كرحبة وجه قوار، من الخدمة للدار ممشيش للبار، كي تتفرج في السالم مسيو أبوافا، عمل abonner كي مكاش مغيار. Abonnez-vous, abonnez.